عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في révision bac. اليوم باش نعملو تمرين على التعامد في الفضاء. donc هنا خذينا تمرين من devoir، وهنا يقول عطانا هرم هنا قدامنا، والهنا قالنا SABCD، هرم قاعدته مستطيل، مستطيل الشكل هي ABCD. donc ABCD ذي مستطيل، ومن بعد قال مركزه O بحيث SA عمودي على AB، SA عمودي على AB. donc هنا على فكرة كي تحسبها بتشوف بالكوس ماكش تلقاها بالضبط عمودي، على خاطر في الفضاء، donc ميساج، donc ماهيش غلطة. و donc هذه قلنا هكايا بالازرق. طيب، بال orangé نقولو SA عمودي على AD، donc هي هذه، voilà. donc وقال لي زادا اللي AB يساوي 3 سنتيمتر، AB 3 سنتيمتر و BC يساوي 4 سنتيمتر. donc هنا وحدة قياس الطول هي السنتيمتر. هنا قال لي حدد تقاطع المستويين SAC و SBD. donc هنا لازم نقولوا اللي SAB، SAC و SBD راهما يتقاطعوا. كي نجي نشوفوهم، اللي هذا SAC مستقيم هذا، donc هنا نحاول نصورو بالباهية، donc juste نقص في الكتيبة. هذا وهذا، donc SBD، SBD، donc شوفوا فيهم قاعدين يتقاطعوا بالحق. اما توا بالطبيعة كيفاش لازمني نوري؟ donc هنا نشوفوا كي يبدا plan معناها مستوي ويتقابل يقاطع مستوي. donc هنا كي يتقاطعوا في soit في مستوي اخر. donc كيفاش نفسر لكم؟ donc هنا عندي مستوي يتقاطع مع مستوي اخر. donc par exemple هنا ال rose مع الازرق يعطيو مستوي. bon، نحطوش بالازرق، نحطو بالاكحل، اما هو بالضبط نفسه. دي الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، كي مستوي يقاطع مستوي اخر، donc هنا شوي imagination باش تعطيني juste مستقيم. donc هنا باش نكتب ناخذ الازرق، voilà. donc هنا تعطيني juste الوسطاني هنا، وهذاك هو في الحقيقة شنو باش تعطيني هنا؟ كي تجي تثبت مليح تعطيني المستقيم هذايا اللي SO. donc هنا مانيش obligé باش نوريه راهو نبين اللي هو مستقيم، اما يكفي باش نوريه نقطة. donc هنا ما يهمش حتى كي مفهمتوش اللي قلته توا، اما تو كي نعلو تفهموا اكثر. alors donc هنا الاول، voilà. donc هنا باش نقولو، باش نحكيو عن نقطة O. donc باش نقولو O تنتمي الى AC، ونعرفوا احنا AC و AC محتوي في SAC، SAC. donc هنا نقولوا المستقيم محتوي في مستقيم محتوي في مستوي، ونقولوا نقطة تنتمي إلى مستقيم، زائد نقطة أخرى تنتمي إلى المستوي. donc إذا هنا O تنتمي إلى SAC، هذه حاجة. وحاجة ثانية، donc هنا كيف كيف ال O تنتمي إلى BD و BD هي محتوي في SBD، puisque اسمها تعاود غادي SBD. إذا O تنتمي إلى SBD. donc توا هنا لازم نوريو اللي SAC و SBD راهم ماهمش كيف كيف، معناها ماهوش نفس المستوي. donc هنا يكفي اللي باش نقولو راهو مثلا A ما تنتميش، نقولو هنا A ماهيش تنتمي إلى SBD. هذا juste c'est très important باش نقولوها، juste باش نفسرو نوريو اللي هذا ماهوش كيما هذا. voilà، donc هذايا كملناه. voilà، تعديو توا للثاني. الفصل الأول قال لي ثاني ايه، بين أن المستقيم AB عمودي على المستوي SAD. Donc يعني بين المستقيم AB اللي هو ذي AB عمودي على المستوي SAD. Donc باش نوريوه عمودي على SAD، لازم نوريوه هو عمودي على زوز مستقيمين، على مستقيمين من SA. Donc هنا تشوفوا اللي SAD هو هذا، donc AB لازم نوريوه عمودي على زوز مستقيمين من SAD. Donc المستقيم الاول هو SA والمستقيم الثاني هو AD. Donc هنا نجي نقول 2 اي SA عمودي على AB. Donc قال لي SA عمودي على AB، donc قال لي بلاصه هنا وكيف كيف. Donc هنا puisque هو زاد مستطيل، donc هنا اللي AB عمودي على AD. Donc AB عمودي على AD. Donc تو باش نقول اللي SA محتوات في ال SAD، باش نقول اللي AD كيف كيف زاد محتوات في SAD. اذا AB عمودي على SAD. Donc نكونو جاوبنا على السؤال الثاني. تعطيه توا السؤال اللي من بعده، وهنا يقول لي لتكن M نقطة من SD، ما هي طبيعة المثلث ABM؟ Donc هنا يصور لي déjà النقطة M، بعد قال لي ما هي طبيعة المثلث ABM. Donc هنا ظاهرة باش تكون بدي يحكي لي على طبيعة المثلث ABM. Donc هنا باش يكون زاوية معناها قائمة عندي في AB. علاش؟ ما هو احنا قلنا اللي donc هذا يكون B، voilà. Donc قلنا احنا اللي AB عمودي على SAD. Donc هنا تشوفوا عندي A وهنا عندي A. Donc هنا ال A هذايا، المستقيم هذايا، عمودي على المستوي هذايا. Donc يبدا عندي نفس النقطة هنا زادة تكون المستقيم AB. Donc هنا نكتبو المستقيم AB عمودي على كل المستقيمات المارة من A. ونشوفوا المستقيم بطبيعة وتنتمي ومحتوى في المستوي متاعنا اللي هو SAD، اللي هو الكام تاعنا زاد AM. Donc هنا AM معناها AB، اذا donc زاد باش نقولو اللي AB عمودي على AM. Donc هذا شفناه في الدرس نتاعنا. نذكر اللي عملت فيديو على الدرس التعامد في الفضاء، juste ارجعوا له تشوفوا القواعد اللي كتبناهم. Donc هذه juste قاعد نستعمل القواعد اللي كتبناهم، اللي حكينا عليهم في الدرس. Voilà، donc هكايا نكونوا جاوبنا على الثالث. نتعداو توا اللي بعده. Donc هنا فقال على جوابك هنا. Donc هنا كما قال على جوابك نكون نجم نحط له راهو ABM هو مثلث قائم الزاوية. Donc نتعدى هو. Voilà، donc هنا قال لي على جوابك، donc نكتب له الجواب التعليل هذاك، وبعد نقول في الاخر اللي ABM هو مثلث قائم الزاوية في A. قال لي بين أن المستقيم AD عمودي على المستوي SAB. Donc شوفوا شكون AB، AD، هذه AD عمودي على المستوي SAB، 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 voilà اللي هو هذا. باهي، donc هنا voilà كالعادة، donc هنا كيما اللي الثاني، donc هنا كالعادة نوري اللي فما زوز مستقيمين من SAB يبدا عمودي على AD اللي هو par exemple هذا AD، donc AB. واللي هو الاخر AS. نوريهم اللي هو كيكا، donc نجم نقول هكاك. Alors نبداو وحدنا واحدة واحدة. Donc AD عمودي، AD عمودي على AB على خاطر مستطيل. وهنا AD كيف كيف عمودي على AS، donc كان يقل عليه معطل هنا. و لازم نقول زادا اللي AB محتوي في SAB، SAB puisque AB وهنا AB، donc محتوى الظاهرة. وتوا الأخرى donc اللي هي AS محتوي زادا في SAB. إذا donc سهلة برشا. إذا اش قلنا؟ Donc AD عمودي على المستوي هو SAB. Voilà، donc هذه كانت الجواب تاعنا. Voilà كاو، donc هذا هو بالنسبة لل هذاك. نتعداو توا السؤال الرابع. قال لي برهن أن المثلث SAC قائم الزاوية في A. شوفوا شكون SAC، couleur أخرى. Alors donc هنا SAC، SAC، OK، SAC قائم زاوية في A. باهي، alors donc هنا باش نوريو، donc هنا باش نخدمو خدمة كيما نعرفش كيف ولا بين ان هنا يكون M هي طبيعة المثلث كيما لهنا، كيما نفس الخدمة هنا. Alors شنو باش نقولو؟ باش نقولو اللي SA عمودي على AB، و SA كيف كيف عمودي على AD. نقول donc اذا وباش نقولو نحب نحكي نجبد ال plan هذا كله. Donc ال plan هو مساوي، donc نعرفو اللي AB محتوي في ABD، ونعرف اللي AD محتوي في ABD. إذا SA عمودي على ABD. نقولو donc زيد C تنتمي للمستوي، donc هنا C، نحط هنا C تنتمي إلى ABD. وهنا باش نقولو زاد فرد الجملة اللي قلناها قبيلة في لهنا، باش نقولو زاد اللي المستقيم SA باش يكون عمودي على كل مستقيم المار من A وينتمي إلى المستوي ABD. Donc هذاك علاش donc الفقرة هذيك اللي قلناها كنت نقول فيها توا. Donc هنا بعد نقول هذيك، نقولو إذا SA عمودي على AC. Donc هنا نجم نقولو راهو هذاك المثلث هذايا راهو قائم الزاوية في A. Voilà. باهي، donc توا قال ثم احسب SC. Donc SC، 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 SC هو هذا. Donc هذايا puisque هذايا قائم، donc باش نعملو بيتاغور. إذا علمت أنا SA، donc SA هي 2 جذر 5، donc juste نلوجو AC ويكفي. Alors AC هذه AB، هذه BC، ما عطاهاليش. عطاني مال؟ عطاني AB هذه 3 وعطاني BC كيف كيف، puisque هذايا مستطيل زاد هنا قائم، donc هنا 4. Donc باش نحسب بيتاغور بهذي، donc هنا باش نقول ABC مثلث قائم الزاوية، مثلث، oups، شنو هذي؟ مثلث قائم في B. Donc هنا باش نحط حسب نظرية بيتاغور لدينا AC قوة 2 يساوي AB قوة 2 مع BC قوة 2. Donc AC يساوي جذر تربيع متاع AB قوة 2. مع BC قوة 2. Donc AC باش تكون لي alors 3، 9 مع 4 قوة 2. 3 قوة 2 هي 9 و4 قوة 2 هي 16. Donc هني 25، شو 25 هي 5، على خاطر 5 قوة 2 تعطيني 25. Donc هني باش نعمل العكس، شو التربيع تاعي، donc اللي هي 5. باهي، donc توا دبرنا AC، يكفي توا كيف كيف فرد فقرة اللي قلنا ذيك. Donc نقولوا SAC هو مثلث قائم في A حسب نظرية بيثاغور لدينا لا لا. Donc SC قوة 2 يساوي AC قوة 2 مع AS قوة 2. وتوا نجي نحي القوة 2 هذيا خاطر نحب على SC كهو. كي نحي القوة 2 هذيك، بالطبيعة ما ننساش باش نحط الجذر التربيعي نتاعي. Alors donc هنا SC يساوي، قلنا AC قوة 2 هي اللي هي 5 قوة 2، donc هي 25، مع اللي قوة 2، donc alors 2، نلقى بلاصة لازمني، bon alors 2 جذر تربيعي 5 كلها قوة 2 هي تساوي 2 قوة 2 جذر تربيعي 5 قوة 2 اللي هي 4 في 5 اللي هي 20. Donc هنا 20 كاين مغلطش، voilà. Donc SC باش تجيني جذر تربيعي قوة 5، جذر تربيعي تاع 45، voilà. Donc هنا كي نحبو نزيدو نقصو فيها اش نعملو؟ 45 نعملو كي نقسموها على 5 تجيني 9، 3، 3، 3، 1. Donc هنا 3 جذر تربيعي ل5 سنتيمتر بالطبيعة، ولا منسحقوش نكتبوها سنتيمتر خاطر قال وحدة قيس الطول هي سنتيمتر، donc تمشي على الناس الكل، voilà. Donc هذا هو كنت بالنسبة للدرس نتاع التعامد في الفضاء. Donc كان عندكم سؤال خلينا ولا كان حاجة مش واضحة هنا قولوا لي في commentaire، و sinon كان عجبتكم الفيديو هذا حطوا j'aime وبارتاجيوها للناس الكل، voilà. Donc يعطيكم الصحة وبسلامة.